سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا مره اخرى. نتمنى كلكم تكونوا بخير. اليوم جيت نهضر لكم على واحد لا مارك اللي سميتها كوستال سانس. اول حاجه بغيت نقول لكم على هاد لا مارك هي سي اون مارك اللي ماشي كومبليت، سي با اون مارك اللي غتلقاو فيها كاع لي برودوي دو بوتي. بحال دابا مثلا انا ما لقيتش ان فون دو تان اللي غادي نقدر نتيستي. ثاني حاجه هو ان هاد لا مارك هادي تقدروا تكومونديو سور لو سيت، سي ان سيت اللي كاين في الي بازي في المانيا، دونك غادي تقدروا تكومونديو سور لو سيت. غادي يخصكم اون كارت انترناسيونال بيان سور، و لا ليفريزون كوت 200 درهم. ثاني حاجه غنقولها لكم على هاد لا مارك هادي وهي ان لي بري ديالها زوينين بزاف، يعني ان اغلى برودوي في هادشي اللي خديت كيساوي 200 درهم. الا كانت هاد لا فيديو هادي كتهمكم خليكم معايا. اول حاجه غادي نوريكم في هادشي اللي خديت من لا مارك كوستال سانس، وهي هاد لو سيت ديال لي بروس اللي كيجي داير بحال هكذا، فيهم بزاف لي بروس. باقي ما حليتوش انا كامل، مي تيستيت واحد ديال الفون دو تان هو اللي كندير به الفون دو تان دابا. عجبني زويونين، اي انا او فور مزور غادي نبقى نتيستي بهم هادشي اللي غادي ندير دابا ونقول لكم شنو جو بونس. ثاني حاجه اللي كومونديت من هاد لو سيت هذا واللي هي هاد لو غلوس هذا، غادي نحاول نتيستيه قدامكم. ما فيه حتى شي كو، لا تيكستور ديالو شويه ثقيله. غادي نوريكم لي فار بوبيير. خديت هنا دو باليت، اون باليت سيتادير اون فادير اون باليت ديال تو لي جور نيود. لو باكاجين ديالهم زويون، سوف كو سي دوماج ما كايناش مرايه. هنا كاين لي كولور نيود، tout ce qui est nude. هنا orangé terre on va dire, violet, noir. c'est une palette nude complète. عجبتني بزاف لي كولور ديالها. غادي نحاول نسواتشي لكم كلكو كولور باش تشوفوا لا بيغمونطاسيون كيفاش دايره، مع انني راه ديجا سواتشيت في انستغرام. البنات اللي ما متبعينيش انستغرام كيفوتكم بزاف د الحوايج. لا بيغمونطاسيون واعره بزاف. شفتوا لي كولور كيفاش كيبانوا. اي لوتر باليت اللي دايره بحال هكذا واللي هذه فيها دي كولور بلوس بيبس اون فادير. انا كيعجبوني هاد لي كولور، هادو سون دي كولور اللي ما غاديش يعجبوا كلشي الناس. غادي نوريكم كاميم لا بيغمونطاسيون ديالها حيت كاين الناس اللي غادي يقدروا يعجبوهم. كلشي سي ايبر بيغمونطي، زعما ما كايناش شي كولور اللي ماشي ايبر بيغمونطي، مي لي زيريزي شويه تري بودرو. دونك انا في هذا المكياج هذا اللي غندير اليوم غنسيي انني نستعمل لي دو باليت. دونك جو في بروندر اون بروميير ليو هاد لا باليت هادي. غادي ناخذ منها هاد لا كولور بان بانسو يكون ان بو بلا. غادي ناخذ هاد لو بانسو هذا شويه بلا، وغادي غنحط هاد لا كولور هادي على لا بوبيير ديالي كامله. انا غادي ندوز ابري اون كولور من هاد لا باليت هادي، وغادي تكون اون كولور دو ترانزيسيون اللي هي هادي. فوالا دابا من بعد ما درت لا كولور دو ترانزيسيون غادي نجي وبان اوتر بانسو يكون ان بو بلو بريسي واللي هو هذا. غادي ندير اون كولور اللي غادي نحدد بها الكسره ديال العين واللي غادي تكون هي هادي، هاد لو مارون اورانجي اون فادير. من بعد انا عجبتني هاد لا كولور هادي، ما كرهتش نستعملها، دونك غادي نستعملها هادي نيت. غادي ندير بها لو كوين اكسترن ديال العينيه، بحال غادي ندير ان تري ليجي سموكي. اي غادي نرجع لداك لو بانسو الاول اللي خدمت به وغادي نستومبي كلشي. زوينين في ليستومباج لي فار كيتستومباو بزربه. هاد لو بانسو هذا الصغيور بحال هكذا، وغادي ندير ان بو دو نوار غير باش ناكسونتوي لو كوين اكسترن دو لوي بحال هكذا. خليت غير شويه. فوالا غندير بحال هكا، وغادي نجي ناخذ لو بانسو اللي خدمت به من قبل الموف وغادي نستومبي به لو نوار. فوالا هذا هو لو ريزولطا اللي بغيت. اي غادي نرجع لو بانسو الاول وغادي ندمج به كلشي. انا ساليت دابا من هاد لا باليت هادي. انسويت غادي نجي غناخذ لا باليت الاخرى، غادي ندير هاد لو روز هذا بان بانسو بلا بيان سور. غادي ناخذ ان سبراي فيكساتور. لا ما ناخذش لو سبراي فيكساتور، غادي نجرب بعدا كيفاش غادي يجي بلو بانسو بوحدو
عاد غادي نشوف لو سبراي فيكساتور ابري سي سي نيسيسير. الوغ غادي نجي غادي هذيك البلاصه اللي بقات عندي شويه بيضاء غنحاول ندير فيها لو روز. شتي ما كيحتاجش كاع لو سبراي فيكساتور. حيت هذيك لانتونسيتي اللي بغيت انا بغيتها غير خفيفه ماشي كاع او بوين دو يوتيليزي لو سبراي فيكساتور. فوالا سا دون. اول فاغ ايريزي كنشوفو ما كيحتاجش البانسو يكون فازق. غنرجع لهاد لاباليت هادي وغادي نرجع لداك البانسو الصغيور وغادي نحاول ندير ان تري دو لاينر لو فاغ نوار. غادي نحاول ندير ان تري يكون خفيف و ان بو فومي. لي فاغ ا بوبيير جو في ماريتي لا سي بون. غادي ندير ان فون دو تان وغادي نبقى تحجباني داكشي اور كاميرا. دونك هاد الفون دو تان كيما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت راه شويه كلاع عليا دونك on va essayer de faire avec, c'est pas grave. بغيت باش يبان لكم لو ريزولطا ديال البرونزر اي تو سا ملي غندير بغيت ندير ان فون دو تان يكون شويه كلير عليا. كونسيلر اي كوريكتور اي تو سا. elle se présente comme ça فيها لي كوريكتور. هاد لي كولور هادو انا غادي نحاول نخلي لكم اون بار دانفورماسيون ان سيركل كروماتيك باش تعرفوا كل كولور علاش كتصلح. انا غادي نحاول ندير ان بيتي كونتورين وغادي ندير لونتي سيرن تو سا. اي بور سا غادي ناخذ هاد لا بروس هادي غادي ناخذ هاد لا كولور هادي غادي نديرها في لي سيرن. فوالا غادي نديرها هنايا. غادي ندوز لهاد لا كولور هادي وغادي ندير بها ان بيتي كونتورين. سي ايبر بيغمونتي. تدويزه وحده درت بها بجوج. غادي ندير هنايا نو جو ريكتيفي. تدويزه وحده درت بها 4 هنايا هنا. دابا غادي نجي نستومبي يا اما بان بيوتي بلاندر يا اما بلو بانسو. دونك انا شنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي نبلاندي لو بانسو اللي درت بيه الفون دو تان. غنبلاندي تو سكي هايلايت سيتادير شي حاجه اللي بيضاء. هادشي كيتستومبا بالزربه فريمون. فوالا اي بان بانسو بيزوتي. هذا سي ان بانسو بيزوتي اللي كاين في ديك لا غام. غادي نستومبي هادشي. دابا من بعد ما استومبيت هادشي كامل غادي ندير شويه ديال البيكين بلا بودر ديال جولدن روز. ensuite غادي نجي ناخذ لا ديرنيير باليت اللي عندي واللي هي هذه. سي اون الباليت اللي فيها برونزر هايلايتر اي بلوش. دونك انا غادي نوريكم كيفاش دايره. غادي نفيكسي هذاك لو كونتورين اللي درت. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي وغادي ندير هنايا اوسي وهنا. لا باليت زوينه بزاف كتستومبا بالزربه. انا ديجا تيستيتها يعني عارفه كيفاش دايره. فايته درت منها البلوش اي تو سا اي الي سورتو ايبر بيغمونتي. دابا من مورا هادشي غادي نجي نحيد هذاك البيكين اللي عندي هنا. من بعد غادي ناخذ بهاد لو بانسو هذا نيت لي استومبي بانسو بيزوتي ماشي استومبي. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي مي غادي نمشي بشويه لان لا كولور تري بيغمونتي. اي دونك دوكو تقدر دير ليا كوارث. فهمتوا؟ شفتوا درت غير بحال هكا. شوفوا كيفاش ولا احمر هادشي.
دونك كتبت اي فوالا. دابا غادي ندير اون بوتيت توش ديال الهايلايتر، غادي نديرها بهاد لو بانسو هذا بيزوتين صغيور. غادي ناخذ هاد لو هايلايتر هذا هنا، المهم كاين هذا، نقدر ناخذ هذا ولا نقدر ناخذ هذا لي غوزي شي شويه من هاد الجهه. اجي نديرو هذا نيت هايلايتر في هاد لاباليت. لا فيريتي ما عمرني جربته، دونك دابا عاد غادي نشوفو معاكم. هي غوز، هادي غوز وفيها لي سوطون دوري. جادور لا كولور. غادي ناخذ ان بوتي كحول. الوغ لو كحول ديالهم داير بحال هكذا. غادي نشوفوا واش كحل مزيان واش كيغليسي بزربه. سميتو اكسبريس لاين 01. لا ديال تانت 01 هي داير بحال هكذا. المهم هذا كيتنجر. قاصح شي شويه، ما عجبنيش. لا قاصح شي شويه. قاصح ان بو ميم بزاف. دونك هذا جو ريكوموند با. دونك نو. اي فينالمون كاين هنا ان بوتي روج على ليفر اللي غادي نوريكم غير لا تانت، ما غاديش نستعملو، غادي نبقى دايره غير هذا اللي دايره دابا. دايره بحال هكذا لا تانت. ما غاديش حتى نسواتشيه لكم حيت دابا بغيت ندير لكم في ان جيف اواي. فوالا سي لا تانت 01. فوالا البنات، نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم، تكونوا خديتوا فكره على لو سيت كوستال سانت ولي برودوي اللي عندهم، enfin كلكو برودوي اللي عندهم. الا كنتو عجباتكم هاد لا فيديو هادي خليو لي دي بوز فيغ لو هو، اشتركوا في القناه الا كنتو مازال ما مشتركينش. ومن هنا لا بروشين فيديو جو vous fais d'énormes bisous. Ciao.